Donc aujourd'hui, on va voir autre chose. كنت تمنيت أنها تكون la dernière séance jQuery ولكن je suppose que مازال غادي تبقى لينا واحد لا بارتي وحده أخرى اللي هي خاصة بأجاكس. كل ما يخص أجاكس بصفة عامة سواء خدمنا بجيكويري ولا شي حاجة أخرى. المهم لوبجيكتيف ديال هاد لا سيونس هادي هو أننا نشوفو لي زيفينمون ونشوفو لانيماسيون ديال لي زيليمون. Voilà, donc je vais commencer par la partie hadi les événements. Voilà, donc on va essayer de voir comment gérer les événements en utilisant jQuery. Déjà, on a travaillé avec les événements directement, soit l'événement clic ou la autre. Mais maintenant, on va essayer un peu de voir les événements en détail. Donc, la fonction de base jQuery fonctionne autour de l'événement ready. Ça, on l'a déjà dit au début le cours de jQuery. L'événement ready, il écoute le chargement du document. C'est-à-dire que on va attendre le chargement de toutes les informations du document. Après, je commence le travail d'elle. داكشي باش حنا كنديرو هذيك دولار في الاول. انا si je vous donne un peu de code. فوالا هادي باش كنديرو هاد دولار فانكشن باش كنبداو هنايا. راه حنا غير اختصرنا الكتابه ديالها. قلنا بانها نورمالمون كنقدروا نديرو دولار كاين ريدي ستيت اكسيتيرا. دونك كاينين ثلاثه ديال الطرق ديال الكتابه ديالها في الديبار دوينا عليهم. المهم انها كتعني اننا اون اتون حتى يتشارجا لينا الباج تاعنا، يعني كاع لي داكشي اللي في HTML اللي يترسم يعرف. عاد ابري جو كومونس لو الترافاي ديالي. دونك باش من بعد لو ترافاي ديالي الا كنت كنبغي نجيب مثلا لي ديف ولا تتكون ديجا تعرفات لانه دوزت هذاك لا بارتي HTML دازت هي الاولى وخرجت في الكتابه من وراء لو سكريبت. جات حتى لهنا عاد كتبت، ولكن حيت انا هنايا هاد لو سكريبت ديالي مديور كله في وسط لا فونكسيون jQuery جلوبال اللي كتبازا على الاستخدام ديال ليفينمون ريدي. فوالا l'écoute d'un événement بصفة عامة c'est tout simplement le fait d'attacher une action bien précise à remplir à un élément pour déclencher une fonction. دونك هنا فاش تنقولوا ايكوتي واحد ليفينمون هي انك تو سامبلومون كدير واحد لا فونكسيون تتحطها غادي توقع فاش يوقع هذاك ليفينمون. C'est bon. Donc, c'est tout simplement le fait d'attacher une action bien précise à remplir à un élément pour déclencher une fonction appelée écouteur d'événements. La syntaxe est simple. Par exemple, هنا حنا كيما فين كنخدمو كتجيب هذاك ليليمون اللي عندك الا جبتيه بدياز يعني كتجيبو بالايدونتيفيون ديالو كتجيبو تتقول ليه فوالا جو في ترافايي على ليفينمون كليك. C'est-à-dire انا دابا كيسكو جو في جيكوت ليفينمون كليك واش وقع ولا لا. فاش كيوقع لو كليك هذاك ليفينمون ديال انك كليكيتي على شي على ديف غادي نعيط على واحد لا فونكسيون اللي فيها واحد لو كود، يعني غنقول دير كذا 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 كذا. سي بون سا سي اون فونكسيون كيما قلنا انونيم كي نابا هنايا لو نون ديالها. نقدروا نخدموا بون فونكسيون افيك يعني نون انونيم ديفيني بار ان نون، مي هنا اون يوتيليز سامبلومون فونكسيون انونيم ديريكت. هنا يعني هاد لا سينتاكس اش تعني pour la division que j'écoute l'événement clic. Si jamais il est effectué, voilà la fonction qui va s'exécuter. Voilà le code اللي غادي exécuter وداكشي اللي كتبتي نتا في وسطها. C'est bon. Donc en cliquant sur l'élément qui possède une idée هذاك اللي كتبت هنا مثلا une div, alors on déclenche هاد le code JavaScript اللي كيكون مكتوب هنا غيت exécute. C'est bon. C'est-à-dire que on a écouté l'événement clic ou قلنا واحد الامور غتوقع ديزوردر غادي يوقعوا او كاو داز لو كليك، يعني هذاك لا فونكسيون ديالنا ولات مرتبطه بليفينمون كليك. سا اون لا ديجا فو من ديبار ديال جافا سكريبت. ميم فاش كنخدموا ان بوطون تنقولوا حتى تنكليكي على لو بوطون عاد تافيشا ليا داكشي اللي بغيت ولا تيوقع داكشي الخدمه اللي درت انا في لو كود جافا سكريبت. هنا غير باش تنفرقوا ما بين اون بروغراماسيون سامبل و اون بروغراماسيون événementielle. C'est-à-dire une programmation des fonctions liées des événements. Voilà, donc toujours on utilise l'événement clic parce que le clic il est simple
à comprendre, mais on a d'autres événements qui sont aussi زعما simple. كاينين des événements اللي خاصين بالسوري اللي كنخدم بها. كاين عندنا بزاف ديال لي زيليمون ديالها ديال لي زيفينمون ديالها. مثلا ليفينمون تاع الكليك فاش ها هي السوري دابا كنخدمها بور كليكي. دونك هو الكليك نيت. الدوبل كليك سي دونك دي بي ال كليك. باساج دو سوري هي الهوفر كما ديجا اون لا ديجا في سي اس اس. هي الهوفر فاش تحط السوري على شي حاجه سي تادير الهوفر. دونك كاين عندنا واحد نخدموا ليفينمون هوفر ونقدروا نكوديو يعني لا فونكسيون اللي غادي تخدم فاش يوقع هاد لو باساج دو سوري. رونتري دون ان اليمون هي الماوس اونتر فاش تدخل واحد ليليمون. كيتي ان اليمون هي الماوس ليف فاش تحيد من واحد ليليمون هي الماوس ليف. بريسي ان بوطون دو لا سوري. اوكي مثلا داون ولا دوك لي دو بوطون اللي كاينين عندي تتورك على الاول دونك هي ماوس داون وكاين relâcher un bouton de la souris هو الماوس اب. فوالا هنايا الا غادي نخدموا بهذيك الغولات ديال السوري دونك نقدروا نخدموا ب سكرول. مهم كاين واحد العدد ديال لي زيفينمون اللي خاصين بلا سوري. اوسي كاينين مجموعه اخرين اللي خاصين فقط بلي توش ديال الكلافيي. كما كنعرفوا بان الكلافيي فيها مجموعه ديال لي توش الحروف اكسترا. هذوك لي توش كلافيي فنقدر انا نخدم عليهم. مثلا نقول الا كليكا على الا يوقع كذا، الا كليكا على اونطري يوقع كذا، الا كليكا على شي رقم يوقع كذا اكسترا. يعني انا جو جير على جو في ان تريتمون سولون اشنو اللي كليكا عليه هذاك l'utilisateur يعني selon la touche utilisée في الكلافي. donc pour cela كاين مجموعه les événements associés ne sont pas très nombreux. donc كاين عندنا key down se lance lorsqu'une touche du clavier est enfoncée. هاد key down هي فاش تكون وركتي على une touche. key press هي اللي تتكون هي فوالا qui se lance lorsque maintient une touche enfoncée. donc كتكون كي داون قبل منها يلا كتورك عليها فاش تحيد الكي بريس. وكاين الكي اب qui se lance lorsqu'on relâche une touche préalablement enfoncée. donc الكي اب هي الضد ديال الكي بريس. فاش تكليكي اولا تختار واحد لا توش سي الكي بريس. وفاش تحيد السوري من فاش تحيد زعما ما تبقاش مكليكي عليها دونك سي الكي اب. pour connaître la touche enfoncée donc بصفه عامه عندنا حنايا ان ايفينمون دونك كاينين غير ثلاثه ولكن واحد فيهم راه جامع كاع لي توش. دونك باش نعرفوا اين توش اللي تكليكي عليها في الكلافيي واش الا واش البي واش اكسترا. donc pour connaître la touche enfoncée par l'utilisateur il faut employer une fonction anonyme équipée d'un argument représentant le code de la touche sur lequel on appliquera la propriété key code. donc حنايا هنا شوفوا معايا كيفاش غادي نديروا نعرفوا كيفاش نخدموا يعني لا توش للتكليكات. غادي نديروا مثلا دولار دوكيومون ستادير توت لا باج بوين كي اب. دونك كي اب هنا كما شفنا هي لوسكون غولاش اون توش بريالابلمون انفونسي فاش تنحيدو من واحد كنوركو على واحد التوش وكنحيدو. دونك هنا قلنا فاش يوقع هاد ليفينمون هذا غنعيط على واحد الفانكشن. هنا درنا ليها بارامتر كتكتبوا كوم سا توش. دونك c'est-à-dire qu'on écoute l'événement key up من بعد وقع هاد ليفينمون هاد توش هادي راها غادي تعرف. دونك توش كنديرو يا اما ويش اولا كي كود. هذا على حساب لي بروبريتي لي نافيغاتور. دونك هنا من الافضل نديروهم بجوج. نقولوا ان هاد نديكلاري واحد لا فاريابل مثلا ابوي اللي غادي نحط فيها ويش او دونك او كي كود النمره الكود ديال التوش اللي وركت عليها اولا اللي حيدت منها هي كتعرف بويش اولا بكي كود على حساب النافيغاتور. كل نافيغاتور وشنو كيعرفها. دونك حنا درناهم بجوج باش تخدم لينا في جميع لي نافيغاتور. ومثلا هنا الا درنا فاش غادي ناخذ هذيك ابوي هي غتكون هي داك لو كود ديال لا توش. غنقول واش يساوي 13 مثلا 13 هو لو كود ديال هذيك اونطري.
دونك هنا غادي نقول الا كان مساوي 13 نافيشي باغ اكزومبل واحد الاليرت ونقول vous avez utilisé la touche entrée. On peut tester هذا le code هذا. Voilà, je vais essayer d'utiliser un fichier HTML موجود. دونك غادي ناخذ نديرو حنا new doc type. دونك غادي نكولي بعدا الكود اللي عندي وغادي نمشي نجيب ان بوتي كود HTML. Donc là, qu'est-ce qui me reste? Il me reste le head. Voilà, scripts. حتى الفانكشن ما دايرينهاش، يمكن لا فونكسيون جلوبال ديال جيكويري. دونك غادي نجيبها هنا et je sauvegarde. ندير مثلا test events clavier. Les événements الخاصين بالكلافيي. donc c'est une page HTML. voilà, je suppose كلشي مزيان. ها هي لا فونكسيون عندي كي اب السده ديالها هذه ديال الاف، هنا السده ديال الفانكشن. فوالا دونك كلشي مزيان. غادي نمشي نكمل البادي و HTML. تري بيان. دونك شنو اللي باقي عندنا ما تسدش؟ الهيد جو سيبوز الهيد ها هو مسدود هنايا، البادي الهيد تايتل سكريبتس. خاصه شي اكولاد. اوكي دونك باقي لينا لاكولاد ديال هادي باقي خصاتنا الاكولاد والقوس عاد بوين فيرغول. فوالا سي بيان. دونك دابا فاش غادي نمشي نجرب، ها هو لا باج HTML اللي عندي. فوالا دونك انا هنايا دايره لي الا كليكيت على الانطري، نكليكي على الانطري. فوالا انا فاش ركزت على لا توش انطري هو ديتيكتاها وهو افيشا ليا الاليرت اللي قلت ليه هنايا في لو كود. كنقول ليه الا تكليكي على الانطري باش تعرفت انا تكليكي على الانطري. هنايا دايرين البارامتر توش، وهاد التوش خديت منه يا ويش يا كي كود على حساب النافيغاتور اللي خدام به. المهم هو لو كود ديال ديك لا توش الكي هي التوش اللي وركتي عليها. الانطري الكود ديالها هي 13. سي بون. فقلت ليه لا التوش كان عندها الكود هو 13، قول لي مي جو في شونجي. دونك حنا كيما كنعرفوا لو كود اسكي ديال لا لتر ا هو 65 مينيسكول ولا ماجيسكول. حنا نشوفوا نقول ليه مثلا انا درت 65 خدمت بلو كود اسكي ونجرب هنايا شنو. نحيد لي دابا هاد الجمله لان ما غنخدمش دابا على اونطري. نقول ليه لا توش ا. فوالا دونك ها هو درت له كونترول اس باش نسوفغارديه. فاش غنمشي لهنايا غنأكتواليزي. فاش انا دابا في الكلافيي ديالي نورك على ا. فوالا شفتو عطاني vous venez d'appuyer sur la touche A لانني انا قلت ليه الا كان لو. ودابا واخا تنوريك على اونطري ما تعطي والو، الا ورك لي على ا حيت عطيتو الكود اسكي ديالها قال لي راه لا توش اللي وركتي عليها هي سي بون. دونك هذا ايفينمون ما عندوش علاقه مع شي كليك ولا، هذا ايفينمون عنده علاقه مع لي توش اللي وركتي عليهم في الكلافي. دونك حنا هنايا الايفينمون خدمنا به هو كي اب. Si on utilise point key دونك شفتوا جميع لي زيفينمون اللي عندهم علاقه مع الكلافيي كيبداو بكي. الا غادي نخدم مثلا على كي بريس فاش غادي نجرب فوالا دونك هنايا كي بريس حتى تندير ليه الا ماجيسكول عاد تيقول لي فوزافي، ولا درت ليه الا مينوسكول ما تعطيهاش ليا. الا حنايا بغينا نديرو ا ماجيسكول، الا ماجيسكول الا مينوسكول شحال هو لو كوداسكي ديالها؟ لو كوداسكي ديالها كنديرو 65 تنزيدو هذيك 32 ياك.
دونك كتولي 97. هي 97. نجرب دابا الا مشيت انايا هنايا اكزيكوتيت وركت على الا مينوسكول كيقولها لي، كيقول لي راه كيوركتي على ا مينوسكول. وركت على شي حاجه اخرى في الكلافيي وما كيهتمش بها، لان انا الكود ديالي قلت ليه الا الابوي انا هنا بالنسبه ليا هو لو كود تو سامبلومون. نقدروا جو بو شونجي وندير كود بتوش. اوكي دونك قلت ليه الا كود توش هو 97 قول لي نتايا راه كيوركتي على هذاك لا توش المعينه اللي عندك. سي بون. نقدروا نفكروا اننا مثلا نحيدوا كاع حنا هاد الاف باش نديروا ان اوتر اكزامبل. نحيد هاد الاليرت وهاد الاكولاد ديال الاف حتى نديرها اونتر كومونتير، ونحاولوا نجربوا مثلا اننا نديروا واحد الاليرت. دابا ما دايرينش كاع، ما غنخدمش حتى بهاد كود توش، ما نخدمش بيه. نجي الاليرت ونقول ليه مثلا توش دو بوين ونجيب هذيك التوش اللي عندي في البارامتر ديريكت، ما ندير فيها حتى يعني ناخذ بحال بغيت هنا انا فاش نكليكي على شي توش هو يقول لي اش من توش وركت عليها، يبينها لكم نتوما. دابا ما كتشوفوش اون فا ريسي دو فوار. شفتوا ما كيعطينيش حيت هي توش هي عباره على اوبجيكت، خاصك تاخذ ليها اشنو هو واش بغيتي الكود ديالها اكسيتيرا. المهم فيما تتورك على شي توش كيخرج لك هاد الميساج، غير هو ميساج نو سينيفيكاتيف لاننا خدينا توش ككل اللي هي عباره على كما كتشوفوا هنايا واحد الاوبج، يعني واحد كتاخذ ليا لا توش ككل. سي بون. دونك عندها مجموعه ديال لي زانفورماسيون، نقدروا مثلا نقلبوا على لانفورماسيون اللي تنفعنا حنا. دونك فوالا عندنا كي كود هو الكود ديالها. نقدروا نافيشي الكي كود مثلا. درت كونترول اس سوفغاردي. شو دابا فاش غنوريك على اي توش، انا وركت على لا لتر اش عطاني 104، وركت على ا مينوسكول عطاني 97، وركت على ا ماجوسكول عطاني 65. سي بون. فانا هنا بحال صوت واحد لو بوتي سكريبت اللي كيوريني لو كود اسكي ديال لي توش. وركت دابا على العدد 4 عطاني 52. سي بون. دو كونتينيي بالنسبه لي زيفيرمون اولا اللي خاصين بلي زيليمون ديال الفورمولير. دونك كاينين عندنا واحد المجموعه، حنا نحاولوا نشوفوا هنايا لي زاكسيون مع لي فونكسيون. دونك مثلا لا فوكاليزاسيون هي فاش تبغي بحال هكا تحصري على شي حاجه ايفينمون فشي اليمون راه كتستخدم فوكس. كتقدر تخدم على لا فونكسيون ديال الفوكس. الا كنتي يعني غادي دير عوض هذيك كي بريس غدير فوكس، غتقول داك ليليمون اللي محطوط عوض هادي ما دير كي بريس غادي دير فوكس، يعني ليليمون اللي فيه الفوكس. من بعد سيليكسيون. هنايا سيليكسيون يعني كنخدموا سورتو فاش تكون في وسط ديك سيليكت. هنا تتقولي ليليمون اللي مسيليكسيوني، كتقدر الا بغيتي ليليمون اللي مسيليكسيوني تستخدم سيليكت. شونجمون دو فالور هذا جو سيبوز اون لا ديجا في. يمكن عوض الكليك كنا كنديرو تشينج كنحطوه كايفينمون غنخدموا عليه من بعد. او سابميت بحال الكليك غير هي تتونفويي. هذا سابميت سورتو غتخدموا به ان شاء الله فاش غادي تبداو البي اش بي العام الجاي. دونك ما غنبقاوش تخدم غير على بوطون، ما غتخدم على واحد الانبوت اللي تيب ديالو سابميت وغادي تخدم ليه على لا فونكسيون ديالو سابميت. هي اللي غادي تكوديها، ما تبقاش تخدم ليه على الكليك. بالنسبه دابا نشوفوا جيستيون ديفيرمون بصفه عامه كيفاش ممكن نخدموها اوترومون. او jQuery on peut faire l'appel au gestionnaire d'événements. Ce sont des fonctions auxquelles on donne un type d'événement à écouter ainsi une fonction à exécuter à chaque fois que l'événement est déclenché. Donc voilà, la méthode utilisée pour écouter un événement avec jQuery est la méthode on. Donc نقدروا نخدموا هنايا autrement. انتم غتشوفوا معايا on utilisons هاد la méthode هادي on. دونك شوف بوي لا فونكسيون دو كولباك ا اكزيكوتي، يعني هاد لا فونكسيون الثانيه. شوف معايا هنايا كيجيو عوض ما حنايا الطريقه دابا اللي كنخدموا بها
وهي كون فا يوتيليزي باغ لا سويت. هادي دابا غير بينا نعرفوها. هنا كدير ليفينمون اللي عندك وكتعطيه كتدير ليليمون اللي عندك وكدير ليفينمون اللي بغيتي تخدم عليه وكتبدا تديفيني لا فونكسيون ا يوتيليزي او كا او هذاك ليفينمون الا اكتيفي. هنا لا كنقدروا نديرو اون وتعطي ليه عاد تعطيه السميه ديال ليفينمون اللي غادي تخدم عليه واش غيوقع فاش يدوز هذاك ليفينمون يتاكتيفا. يعني هنا كتقول ليه البوطون فاش يوقع عليه لو كليك ها لا فونكسيون اللي غاتيكزيكوت. سي براتيكمون لا ميم شوز كنا في قبل غير دابا لا سانتاكس تبدلات اون يوتيليزو هاد المره اون سي بون. وهاد اون هاد نتوما تشوفوا ان بو دافونتاج عليها. ليكوت peut se faire sur plusieurs événements en même temps sans avoir à créer un gestionnaire pour chacun d'eux en séparant les deux types par un espace. يعني هنا يشوفوا دابا لافونتاج هو مثلا اللي بغيت نخدم على واحد لا فونكسيون نافيشيها كو سوا كان عندي كليك ولا دابل كليك ولا كي بريس ولا مجموعه ديال لي زيفيرمون بغيت ندير نفس العمليه. فهاد اون غتنفعنا عوض ما نبقاو نكوبيو في لو كود ونعاودو. عوض مثلا ما دير بحال دابا هذا وتعاود بغيتي تخدم نتايا على لي زينبوت في الاول. في الاول هنا خدمتي على فوكس جيتي تاني هنا بغيتي تخدم على اون كليك على الكليك نديرو كليك وكتعطيه الفونكسيون. سورتو الا كانت عندك نفس لا فونكسيون وجيتي تاني بغيتي تخدم على دابل كليك عاوتاني وغدير نفس وهي نفس الشيء. فهنا بحال كنفاكتوريزيو كنديرو هاد الطريقه هادي كنديرو اون وكدير اونتر ابوستروف السميه ديال لي زيفيرمون كاملين سيباري غير باسباس عاد تدير فيها اكشن وكتعطي لا فونكسيون حيت هي هنايا بغيتي تخدم بنفس لا فونكسيون في بزاف ديال لي زيفيرمون. Voilà, il est possible de passer un objet en tant qu'argument à cette méthode afin d'exécuter des fonctions différentes pour chaque événement. Il suffit de donner le type d'événement en tant qu'identifiant. فوالا دونك هنايا ممكن هذا المثال الاول قلنا الا بغينا نخدموا نفس لا فونكسيون على الكليك والدبل كليك. الا حنا بغينا نخدموا دي فونكسيون ديفيرونت فنقدروا نديروا بحال هكذا كتحل القوس دير اكولاد وكتبدا خدام بحال خدام دي زوبجي. كتقول فاش يكون الكليك دو بوا ها لا فونكسيون اللي غتخدم معاه. مي يكون مثلا دبل كليك ولا ماوس اب ولا سكو تي فو يعني ليفيرمون الاخر ها لا فونكسيون اللي غتكون معاه. فانت هنا خدمتي بصفه عامه درتي لا جيستيون على تو لي زيفيرمون على البوطون. كتقول فاش يكون عندنا ان بوطون الا كان الكليك على هذاك لو بوطون ها اش غيدار الا كان الماوس اب ها اش غيدار. كتجمع كلشي في دقه واحده بلا ما تتكثر عليك الكود. دونك هذا هو لافونتاج. La même chose, s'il est possible de d'écouter un événement avec الأون هي اللي كتخليني نتصنت ليفينمون واش وقع ولا لا. كنقول الا وقع الكليك هاش يوقع. كاينه لا ميثود العكسيه ديالها اللي هي لا ميثود اوف. اوف هي اللي il permet de supprimer tous les gestionnaires et les écouteurs mis en place. donc الا درتي مثلا اون كليك غنعيط لهاد لا فونكسيون. فاش غندير دابا اوف كليك ستادير ما بقيتيش كدير ليكو ما كتصنت ليكوت ما بقاتش كاينه واخا يوقع الكليك ما غيكون والو. هذه اللي درت اوف كليك يعني حيدت هاد الاون بحال لغيت هاد الاون هذه الاولى لغيتها. الا درت اوف وما درت فيها حتى بارامتر الوسط فهي غتسيبريمي ليا تو لي جيستيونير اللي داير انا. يعني غتحيد ليا جميع هادوك لا بارتي اللي دايره ديال الاون كلهم غادي يتحيدوا دقه واحده. صافي اسكو سي كلير. دونك هادشي هما المعلومات اللي بغيت نزيدهم لكم في لابارتي ديال ليزيفينمون. ودابا جو في باسي لواحد الفولي اخر ديال لي زانيماسيون. هذا بحال عنده علاقه مع السي اس اس اكثر يعني ما عندوش علاقه مع هادشي اللي درنا دابا. مي افون اسكو سي كلير.